هسه نجي على الرسومات، خليها تخصص القتال. سلاسة فارغة ما تفيدك حبيبي. بعد تحديد، خلاص خلاص خلاص، بيها damage وهمي full full. خليها سلاسة 90 frame، ساعتين انتظار. خليها سلاسة 90 frame، بيها سلاسة قوية. المنزل سلاسة، اللي هاي نسميها بيت، هي تجمع ملون. هنا السطوع لا تخلي ابد، الزون عادي. السطوع لا تخلي ابد فوق 100، الجهاز مالك يصير بيه lag ويحمى، حتى يأثر عنه، تخليها ببالك. يعني هاي حواف شو اسمه الشاشة، يعني من تخلي هيجي الحواف مال الشاشة مال اللعب مالتك يصير حاد، خليها على 0 أحسن، على طول الشاشة. يعني شلون ما تكون زين. اخوان، انتبهوا لي على الحساسية. بدون منظار 100، بدون منظار 135، 5 نقطة استهداف، scope 3 30، scope 6 11. هسه اليمنى بدون منظار FPP 130، scope 2 35، scope 4 25، scope 8 12. شباب، ال ADS اكو بيها يخلوها على حساسية الكاميرا، يخلوها يطفوها، يخلوها حساسية الكاميرا اثنين سوا. ايش احسن؟ الكاميرا تصير اثنيناتهم سوا، كل من ولعبة. فانت عادي بدون ما اكو ناس تلعب ADS واكو ناس تطفي، فانت من تختار بعد يمك. هذا ADS على كلهم 135 50، scope 3 نقطة استهداف 50، scope 3 32، scope 6 13، scope 8 13، scope 4 30، scope 2 38، FPV 116. هاي شو اسمه بالعدسة التحكم بال night. هاي العدسة التحكم بال night، شقد بعد تبعد من تريد تشمر night. حلو، أنا هذا مخليها، مرة تخليها على 300، تبع على حسب اللي تريده. okay، هاي هسه بدون gyroscope. ال gyroscope، حساسية الجيروسكوب تشغيل دائما. ها، وسرعة التليفون أنا مخليها 400، ب400 نقطة استهداف، scope 3 165، scope 6 150. اليمنى FPV 400، scope 2 400، scope 4 197، scope 8 65. ال ADS 400 بدون منظار TPP، نقطة استهداف 375، scope 3 250، scope 6 136، بدون منظار scope 8 60، scope 4 210، scope 2 302. FPV 400، نعطيها تحميل حتى ناخذ تحميل. هذا الكود شباب.